وفاضل خويا منو اللي يعقلها عقيلة بهزلة نعد وانلته ابو فاضل خويا منو اللي يجبرني انا اللي دروه قمر قافلنا ابو فاضل خويا اجد بخته عشد ما يوبه ضوى يطفي لي اثر ما يخلي غار على يا ابو الراية التغطيني اريد الخوة من عندك واريد الوقفة لحسيني اخوك الغربة كاتلته ويشوفك اهل قدامه عليك الخوة طمني ترى الدمعة بطرف عيني ترى الدمعة بطرف عيني يا خزينة العز هذا ودلالي صدق ما يظل غالي سولف لعباس يا خزيني صدق معقول بيدي حبل انت وعضيدي معقول عباس ابو فاضل خويا منو اللي عقلها عقيلة بهزلة نعد وين انت ابو فاضل خويا منو اللي يجبرني انا اللي دروه قمر كافلنا ابو فاضل خويا اجت بخته عشت ما يوبه ضوى يطفي لي اثر ما يخلي غار على اخته يا خو يا خوف مو بيدي اخو تيري وفي وحزامي شن زنودك يقطعون وبو الاكبر يظل ظامي هي تحكي تقول شو اسوي بخيمه محروقه عدوي ولد مو يمي من نجم ولاي ابو عبد الله راجع للخيم شافت الحسين متغير لونه قالها استشهد ابن والدي اش قالت له منو يعوض نبو فاضل يا خويا ولد امي خيامي حكت حكاية بس لازم تسمعونا اش قالت يا خزينة الخيام خلي يحرقوها انا الخيمة اخوها وخيام شيت فيك يا خزينة انا بقلبك متشالي السبي مو ليالي بس كربلت فيه ابو فاضل خويا اشتفيد خيامي وعدك مك منه يجي طلعنا ابو فاضل خويا انا الخوفتني اشوف اخواني حبل تلمعني ابو فاضل خويا ترى الهضمني العدو يسويها ويا روس اخواني بدرب يجمعني
ونت على اخوه شلون ونت حسين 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 الهزلة صعدتها تشوفي بيا قلوب زينب بحبلها تعبر اخوتها اكو حجاية حجتها انه بنرجع للقصيدة اش قالت يهلكون تعذروني ليش مولاتي راح اطب ديوان يا لكم تعذروني راح اطب ديوان وداعي الخو مو هين مرايد بتشي وعثر وانا التعبر اهل باكر وتعثري الناقة دمعت شافت مو اخوة من غير ملام على الحسين اش قالت يا خزينة اريد امي تشوفك لو انت قاع جفوفك والسهم بالعين يا خزينب اريد امي بحزن تجي يا مراس ابنه تلطم على حسين شلون لطمت على وليته يا حسين يا حلو الرفاقة يا لعازتك يا اخويا عازة يا يمه يا يمه يا حسين يا يمه ايش قالت معه ابو فاضل خويا عطش بنانة وعدو فوقانة وسبب ثانيني ابو فاضل خويا غريبة تسمه صحت يا يمه منو يسميني ابو فاضل خويا الك لف عندي اعوف اخويا واعوف حسيني حسين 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 فأسخنوك بالجراح وأنت معتسب صابر فلما رأينا النساء جوادك مغزية وعلي سرجك ملوية خرجنا من الخدور ناصرات الشعور بالعويل داعية